بهاجر جرمن أب مسمر صرقيا A45 إيرتراويت مخانو زتأمنلو زتقورصه يأداو دحر مركابو مرمرا كجبر دحر مصنع حجي وصيا بزلو حدش حبريتا اتا قوال نستيتي قوال 32 عامت إيرتراويت سدتنيا كم زخونتن ود 3 ورحي قولعه كم صنحن اتقولعه اب لعليو زخون مقدات كي ورده اب اف دغه حاده بيت كريستيان كم زترخبه تغليصلو كابت ملك وص كاب صنح زيناتات اب معكنا زينا جرمن استقورصه يأداو اب منقد ترخيبو زبل كوينو اتس تقورصه يأداو نا 10 مرمرا اب استغبرلو دما ناي حنتي اب معوب سدتنياتات صنحت إيرتراويت مخانو تفليطي صنيحو بزعباتا إيرتراويت قال نستيتي مرمرا كجبر دحر مصنح دما بوليس كساب حجي بصحوا بزلو حبريتا قال 32 عامت عده 3 ورحي زلو قلعه كم زخونتن ابون زبهال كباب زركب مع عسكر سدتنياتات دما كتنبر كم صنحت تحبيرلا بوليس تقورصه يداوا اب منقد دحر مركاو بمنقد 10 تنبرل زنبرت بوتا كومدما من مخانا دحر مرغاصو مرمرا كجبر زجمره خوينو اول سوم زبهال عده زركب بيت كريستيان دما اب اف دغه بيت كريستيان قلعه تغديفو كمز ترخبه دحر مغلاصم بوليس نتمرمره حبيرم اتحيزم كمرمرو دحر مصح اتقلعه نايتا قال 32 عامت إيرتراويت كم زخونن ابت مع عسكر سدتنياتات كام مسديو كمز نبري تغليص زلا اتعشل ابز اوان منغستاويان عليتي توسيد زلو خوينو بوليس كاحجي ابو نايت قلعه اب منداي كم زركبي تغليص زلا بوليس نز غداي بعين غبن ريو يمرمرو زلو خوينو ابو ناي زقلعه وي بعل بيت ناي زقال 32 عامت إيرتراويت ابي كم زلو نمفلا دما لعل صعري يغبري زلا درون بوليس اب ملا جرمن بفلاي دما اب كابي اتسات نبرو لزنبرت ابون زركب معسكر سدتنياتات زنبرو ولقسبات بزعبا زخونه يخون ريومو كخونه زخولو نبوليس حبريتا كهبيو صاوعيت اغريبو زركب بفلاي دما ابتا بون تبهال كتما زركب معسكر سدتنياتات مساك نبرو صنحو إيرتراويان ويابتا كتما زنبرو إيرتراويان بزعبا ريومو كخونه زخولو ويزفلطو نغر اندحرالو حبريتا نبوليس كهبو صاوعيت قريبلا بوليس كساب حجاب زغبر زلو مرمراتات بجكات زتوغرارص يأداو كالك فريسا كرخبو زي كاله زلو خوينو بخمي كابتو كتنبرو لصنحت ابون زركب معسكر سدتنياتات كبو رحق زخونه مسمر صرغيا يأداوا تقوريصو ترخيبون حنقليتاي كوينو حيال مرمرا يغبرلو مهلاويو تفليت زركب ازي اسنباد فصامه كاب سنبت نابسوني ابزو غحليتي كم زغاطمه تغليص زلو خوينو ساعه 3 نايليتي مالت نابسوني ابزو غحليتي بتصرغيا اتزور زنبرت سبيتيا زي نبور نجر دحر مرآيا نبوليس حبيرا اتز تقورص يأداو كركب زتخاله شعو دحر زتغبره ني اسر اصابعته وي ني 10 مرمرا يخا اتي تقورص يأداو ني حنتي ابون زركب معسكر سدتنياتات كتنبر صنحت إيرتراويت سدتنيا مخانو تغليص زلا بوليس بجكاتس تقورص يأداوا كابت تنبرو لكبابي نابز خباب بخمي كبصح كيلو من كان نتتغبار فصيمو زمرمر زلو نتي 3 ورحي زعدميو عشلاون نابتا افدغ بيت كريستيان من امصيوه مرمرا يغبر زلا ابزوان كا اب لعلتي ابو تقولع زخونه بعل بيتا اتكره تغيري دليا زغبر زلا ابز حسابنا فلو بمغبر وتر تخافلتي حدش تمرتاوي ازناقعي اقرمن حصرت فيديوهات كتكونو بخبري نعدمكم اب إيرترا ابزل على صف حلفنت زلون فلي حلفا زرخبون وتهدراتن كادراتن حلفت صطتان بمهلاوم وجله هقدف سلازي يربحو لوط نمعنقاف كاب حيل متقام كساب مقبا صلولو مخاد دحراي بلونيم انتخونه كمتي مرغم ولادي انت زي قتلي عناني زبحال دم نصحان ستين مسل سبز غحسن كاب توسخي زحتت جبنن كدعاتن مفصام ينوح حصر كاب معبل حزبي كملطو ايكولونيم اتي بربحم بعشنتن ابلع الحزبي إيرتران نبرتون استفصمه بدل بزيت غلابانت يقرم مبالن مخحسن هاجر كاب كبيت طفات مدحانن اتزبلص مدحانيتيوم اب إيرترا زلو كلته خوننت مالت بكرات ديمقراسياو محدران نوصع حزبي ذكرخل سراوت زي مهلاون عدمه ጨካም ጉጅለ ህግደፍን حسم ህዝብናን ክናዋሕን ክመርርን ምኽንያት ኮይንሎም ኣብ 1994 ኣብ ናቕፋ ሳልሳይ ውድባዊ ጉባኤ ድሕሪ ምክያዱ ክሳብ ሕጂ ንልዕሊ 30 ዓመታት ጉባኤኡ ኣየካይደን ንዕላዊ ህላዊኡ ዝገልጽ ንጥፈታት እውን የብሉን ብተመሳሳሊ እትኸለውን በኣድማዕነት ኣብ ስራሕ ዘይነበረን ዝለመሰን ካቢነ ሚኒስትራት ኤርትራ ካብ 2018 ንድሓር ኣይተኣከበን ጥራይ ዘይኮነ ሚኒስትራት ምክልኻል ዞባዊ ምምሕዳር
تمرتي بمدسكال بحمامن موتن مسجودلي تتكون كم جبو اتوم استفلالي سراحن حلافنتن زلوم منيسترات زئكبو لصفحو خينو منيسترات بب اوانونا تأكبو مدبات زحن صصلون اتغبابرኦም ዘዋሃህዱሉን ዘድል ገንዘባውን ሰውአውን ካልእ ጸጋታት ሃገር ዘመቃርሑሉን አካልዩ ስለዚ ኤርትራ ክሳብ ሕጂ ብውሳነ ናይ ውልቀ መላኺ ኢሳያስን ንዕኡ ዝለኣኽዎ ውሕዳት ሰባትን ከምኡውን ብኣዋጃትን በይናዊ ውሳኔታት እቲ ውልቀ መላኺ ባዕሉ ብዝፈጠሮም ወታደራዊ ግንባራትን ኣዘዝትን ጥራየትን መሓደር ዘላ ኣብ 1997 قوام ኤርትራ ድሕሪ ምስዳቑ ንኸይትግበር ዝዓንቀፈሉን ዝተደኽመሉ ሃገራዊ ሰነድ ሞይቲ ዝተባሃለን ቀንዲ ምኽንያት ምውንዛፉ ውልቀ መላኺ ኢሳያስ መን ኢኻ ዝብሎ ዘይብሉ ብዘይ ዝኾነ ይኹን ናይ ስልጣን ገደብ ብመልክ ክገዝእ ስለ ዝደለየ እዩ ኣብ ዝኾነ ሕብረተሰብ ሓጋጊ ፈጻሚ ፈራድ ዘይብሉ እንተኾይኑ ህዝቢ ኣብ ጸልማት ደንበርበር እንዳበለ ይጓዓዝ ከም ዘሎ እዩ ዝሕሰብ ኣብ ኤርትራ ግዝኣት ሕጊ ዘረጋግጽ ቅዋም ሓጋጊ ፈጻሚ ፈራድ ኣካላት ኣብ ዘይብሉ ኤርትራ ደኣ ብኸመይ ትመሓደር ኣላ ዝብል ሕቶ ክቐርብ ርትዓዊዩ ዛብ ላዕሊ ዘላ ስእሊ ራእያ እንተያ ትብል ዘላ ፍጹም ምስኮንኩ ክጅምር እየ መሰጅናይ ትስእሊ ድማ ፍጹም ኣይትኸውንን ኢኻ ኣብ ዓለም ፍጹም ኮይኑ ዝተፈጥረ ሰብ የለን ኩሉ ግዜ ህይወት ጉዕዞና ምፍጻም እያ ወይ ድማ ፍጹም ናብ ምዃን ትገብሮ ጉዕዞ እዩ ፍጹም ምስኮንካ ክጅምር ትሓስብ እንተሃሊኻ ከይጀመርካ ክትመውት ተመሓላልፍታ መልእኽቲ ማለት እዩ እዚ ማለት እንታይ ማለት እዩ ዝኾነ ነገር ክጅምር ተደሊኻ ጀምር ንሓደ ምቹእ ኩነታት ኣይትጸበ ምክንያቱ ንምቹእ ኩነታት ባዕልኻ ኢኻ ትፈጥሮ ምቹእ ኩነታት ኣይመጽእን ዓለምና ኣብ ዘይክሳት ኩናት ኣሎ ባእሲ ኣሎ ቁጠባዊ ጸገም ኣሎ እዚ ኣይከቋርጽን እዩ ሞት ኣሎ ውድቀት ኣሎ ዓወት ኣሎ ኣይከቋርጽን እዩ ዓለምና ምቹእ ተኾይና ይፈልጥን እያ ولا ناتك هيوتو منالبات زابكو زي عاطيه تمرت خجمر يتبل تحلها زابكو زي تعصني خالق بكو خمصكاي زين سرح زين ودينا بتمرت خملس يتبل تحلها جمر مجمار طراي زخون موچ زخون غزي تصبه موچ غزي بعلخ يخات فترو نعوت ودقت يفطيرو نهابت دخنت يفطيرو نتمرت دما دنقرنا يفطيرو سلازي نعوت كون بعلو صقم كاي يفطرو زلو سلازي انت يخبلك دل مسلكا كجمرت ليها جمر سبورت ليها جمر ليها جمر من باب دي حاج مردلي خجمر لو ما عاد حمش تقص امبيب كحدر اب 395 معالت خندي قصات تخوني خندي مصحف تخوني مالتي اب هيوتكا كندي سبات فلط بسنك مجمارم زتعود سبات اب زوريا خازلو سبات مش جمهوريم ودي مش جمهوريم ناب زبصح بصيهم كيجمركا زبصح عود يلم كيجمركا زبصح غعز يلم مقد 1 كيلومتر بحاله سغني زجمر سلازي يوتيوبر دي خاتكو اندلها جمر كاميرا مغزا يليكان لابتوب مغزا ونا يليكان صبو مبرهات مغزاونا يليكان موبايل لا تكبا جمر تخليها فيديو اديتنج جمر لها جمر بموبايل كفيديو اديت كتكبر تخليها قدنا يكون كان لابتوب مسغزاو طعيت كاميرا مسغزاو خوم زبالينا نفس وقف جمير زلو سب مش جمر يطريو قدم مجمار يكون نطريو زوم تعويتهم زلو سبات مش جمريم تعويتهم يكون جميرهم مش غزي نبره ابدخنت كوينوم يمنا بهابت تقميتهم ابدخنت كوينوم يم تبغيسو دحاريم هابتيمو سلازي مچ غزي مسمص خجمري وي دما علم مستراغاغت كجمري وي دما ذا سرح زي ام تودت كجمري تبلتاليخا اقوارصو خوم زبحال يله كجمر طراي زلكا فصم مسكونكو خجمري تبلتاليخا علم فصام زبحال يله فصم كوين استولد يلن فصم كوين زمت يلن هيوت كل غزينا فصام غعزيا فصم نخطكوني خاتغعز ገንዘባው ጸገም ታሊኻ ክትፍጽም ጉዕዘይ ኻትኸይ ስለዚ ፍጽም ምስኮንኩ خجمري ዝብለ ባህላ ገዲፍካ ሎ ማዓንት ጀምር እንታይ ኻኽት ጅምር ደሊኻ ዝኾነ ዓይነት ብዘይገድስ ትምህርቲ ክኸውን ይኽእል ስራሕ ክኸውን ይኽእል ወላ ጓል ንስተይቱ ዘፍቀርካያ ጓል ተሓልያ ጽባሕ ኻሓታይ ሎ ምስክ ጸናሕ ይትበል ጀምሮ ሎ ማዓንት ፕሮሰስ ጀምሮ ስለዚ ኣብ ምጅማሪ ምዕዋት ዘሎ ኣብ ምጅማሪ ምብጻሕ ዘሎ ከይጀመረ ዝበጽሕ ሰብ የለን ከይሰጎመ ዝተዓወተ ሰብ የለን ስለዚ ጀምር ክብለካ ደሊ እዚ ንዓኻ ሞቲቬት ክገብር ወይ ንዓኻ ከተባብዕ ኢለ ዝጥቀመሉ ዘለኹ ቃል ኣይኮነን ኣብ ከባቢኻ ራእዮም ትምህርት ጀሚሩ ዝወደአ ይኻሪኻ ምስ ወደአ ዝጀመረ የለን ውልቃው ጸገመታቱ ዝዓበየ ጸገመታቱ ንጎን ገይሩ ይጀሚርዎ ዝኾነ ግን ወለዶይ ጀምር ኣባሰርካ ኣለኹ መጻይና ብሩይ ولا يخبر ما يزعل سحري شكر ونمزح يا غير بحبري ولا يخبر ما يزعل سحري شكر ونمزح يا غير بحبري تصفي تقرأت بحط
وتقعدل لو تبدي وزق نسبة معبل أجوها